سلام عليكم اخوان الاعزاء ال group، هاي وسام اوز بال group. شوف قال راح اجي هسه وصلت. وصلت اليوم. السلام عليكم، ويم السيد واحلى السيد. على راسي. واحلى ال group، ومنورين ان شاء الله، صحة وسلامه. واليوم وصلت بخير وسلامه يم السيد. يا صار السيد. صادق. منور. صادق. اخوان ال group. الجميع ان شاء الله، من اهل البصرة لبغداد، المحافظات كلها. اليوم يوم 3 شهر الخامس، دار الخلافة المؤمنين والمؤمنات. فترة طويلة. ورياض صغار، هاي صغار، قلت لكم من يجون اني وسام اليوم متعهم. هاي صغار قدامكم، سلم على جماعة. هاي وهاي فاطمة، هاي صغيرة، وهذني السولي، عسل عسل، هلا هلا بالعسل، هلا بالفطومة، هلا بالتناهة المؤمنين والمؤمنات. هاي اك هاك اك، هذني جديدات، راح ابوسهم بنيابتكم وانيتهم بنيابتكم اجمعين. هاك هاك هاك، هاي شيخكم ابوسها من ستر، وهاي هم جديد ابوسها، خلاص انيسها بنيابتكم اجمعين. تحياتي للجميع.